هاد الفيديو ما عرفتش علاش. دونك قلت ما عرفتش فين وقفت. المهم على لي طرابيز قلنا ملي كتخدم لي شروكس كتطلع هكا. كتخدم سميتو الترابيز سوبيريور، ها هو اللي تيكون سوبيريور. وبالنسبه للانفيريور ترابيز بارتي انفيريور غتخدموه منين تجي كي بحال دابا تخدم الروينغ بالبارتي ياك، غادي تهبط شويه وغادي تبقى تخدم هكا تزير شويه. خصك تانكلينا شويه باش تونجاجيه مزيان. وحاول ملي تجي تخدم تكون كلوز جريب كتخدم بها وتترجع مزيان اللور. اون باس دابا لي جامب اسيدي، لي جامب باش نشوفوا الاناتومي ديالهم بعدا. نبداو بالفيسيي. الفيسيي اسيدي ها كيفاش داير ياك لي فيبر ميسكولار ديالو. لي زيسكيو ديالنا ها هما كيفاش هابطين ياك. المهم ها هما هاد السميات كاملين دابا تشوفوهم من بعد. راه حتى الله ما يتشاف في الرجلين. لي موري ها علاش كنخدموهم وحنا واقفين تنبقاو نتهزو عليهم. هادو لي زادوكتور لي زابدوكتور كيكونوا هنا، المهم كيكونوا على برا. لي كويس ها هما كيفاش دايرين. عندنا كوادريسبس، واحد جوج ثلاثة و ربعة جو بونس. واحد جوج ثلاثة، والله ما عرفت فين الرابع، واش داخل فيه الادوكتور ولا لا. جو سوي با سور. المهم هاد لي زيسكول اللي عارف سي فيه دو بيسبس. ها هو واحد جوج كيكون بيسبس فينورال شيفلون وكيكون الكور عليها. ديما الدراري منين تجيو تخدموا سميتو لي زيسكيو لور الرجلين خصكم دو موفمون. كاين لو موفمون الاول اللي كيتخدم هو كي بحال دابا الديد ليفت. ملي كتجي كي بحال دابا الديد ليفت كتهز من التحت ياك. وكيكون موفمون واحد اخر اللي كتخدم بحال دابا الجود مورنينغ باش كتخدم اللور. كاين بزاف ديال لي زالتيرناتيف غنشوف واش كاينين هنا. انا راه كنشوف معكم هنا كنشوفوا الديد ليفت نورمالمون الموفمون. هذا كتخدم السكوات، هذه راه كتونجاجي الفيسي، وهذا بالنسبه للبنات. سكوات فوالا. سكوات اسيدي ها علاش كنهبطوا هكا ديما، ها علاش. حداو راسكم في واحد الحاجه، شوفوا الرجل كيفاش الاكستيريور. ديما الرجلين هكا باش كنخليو لو كور ديالنا في واحد الحاجه اللي هو اصلا تولد هكاك. تولد لو كور باش يكون داير رجليه هكا، ماشي اللي كيدير رجليه هكا. ملي كنجيو نخدمو السكوات ديما الرجلين الاكستيريور، وكنجيو نخدمو باش كتونجاجي العيبات ديالك. راه كيتونجاجا الكوادريسبس وكيتونجاجا الفيسي. اما بغيتيش تونجاجي الفيسي بزاف دير شي ديسك تحت الرجلين ديالك باش ما تونجاجيهش بزاف وتكون لا بريسيون بلوس على الكوادريسبس. دو فاسون اللي كاينين باش تحط لابار ها هما. اما الهاي بار ياك ولا اللو بار. انا كنصحب الهاي بار حيت اللو بار ماشي كلشي يقد عليها، كتفرع سورتو الا كان الظهر ديالك ماشي فريمون مزيان. هنا كيهضروا على ليرني ديسكال. الناس اللي زعما اللي كيبقاو يتفرعوا. المهم خصكم تقراو هادشي كامل. انا هيك كنقول لكم ها شنو ها لي موفمون اللي كيبقى بحال دابا الناس اللي كيبقاو هادي ما عرفتش كدير. ها الموفمون اكزاكتومون كيفاش خصو يكون. ها السكوات كومبلي، هذا هو السكوات اللي خصو يدار. Pour mieux, pour encore mieux ressentir le travail des fessiers, il est possible d'amener les cuisses plus bas que l'horizontale, mais ces techniques ne peuvent pas être bien réalisées que par les personnes souples des chevilles, voilà, ou courtes de fémur. De plus, il faut réaliser le squat complet avec prudence, celui-ci ayant tendance à arrondir le bas du dos, ce qui peut provoquer de sérieuses blessures. البلان ديال السكوات كومبلي راه كاين اللي كيبحال دابا ملي كيهبط نقولوا بان مثلا هذا هو الفيسيي. انت ملي كتهبط خصك نورمالمون تهبط تبقى داير هكا ياك. ها نتوما شوفوا هاد البنت هادي كيفاش لو دو ديالها ايدي بيان. وهذا كاين اللي كيبحال دابا كيتدور له هاد الجهه هادي وتما فين كتوقع ليه يعني ديسكال ولا كيوقعوا بزاف ديال لي بروبليم والناس كتبقى تعيب في الموفمون. سيروا تدريجيا. وانا النصيحه من عندي حاولوا السكوات ديروه بحال هكا بركه ياك. هذا هو بركه زعما بلا ما تهبطوا حتى لهنا. يفو اتر سوبل. فرونت سكوات كتفوكاليزي بلوس على هذا وكتخلي الثقل هنا ما كتحطوش على الظهر وما تقلوش فيه. راه فريمون الفرونت سكوات راه صعيب على السكوات. سيرو تدريجيا فيه. هذا التيرناتيف هادشي ما كنشوفش في المغرب. المهم ما عرفتش هاد لا ماشين. لي جامب ايكارتي هادي باش كتركزوا مزيان على لي زادكتور ديالكم الداخل ديال الرجلين. مهم. هنا هاد البلان هذا مزيان.
كل ما حليتي رجليك كل ما كتزيد تركز كتر على هاد الدخلاني، هذه اللي كتسمى الدمعه ولا ما عرفتش تعيطوا لها. هنا عاوتاني ملي كتخدم ضيق راه نورمالمون كتسوليسيتي حتى شويه على برا وكتسوليسيتي عاوتاني لداخل. غير خص فريمون اسمحوا لي هنا نورمالمون ملي كتكون هكا حل رجليك هاي راه كتخدم لي زادكتور وكتخدم هاد الجهه على برا ياك. وهادو لي مسكل سوليسيتي وهادو لي تري سوليسيتي جي با لو هاد لعيبه. هنا لي مسكل سوليسيتي وكيدخلوا شويه هذا. وملي كل ما ضيقتي رجليك كل ما كتسوليسيتي بلوس هاد لي كوادريسبس ما كتسونجاجيش لي زادكتور ديالك. اون باس دابا هاد لا بريس اللي كنصح بها اللي حسن من السكوات باش كتيفيتي هذا لو دو ديالك كيكون مزيان. حاولوا هنا ما تبقاوش تدوروا الظهر ديالكم، راه شحال من واحد تيدور الظهر ديالو. دونك لي جامب راه خصهم يكونوا ايكارتي ديما في لو ديسان ما بينش مزيان. هنا انا كنصح بهاد اللعيبه لي بيي يكونوا ايكارتي وانتم زعما ايكارتيوهم ضيقوهم وسعوهم ولكن ديما ايكارتي. هادي لا ماشين ايكارتي ديما ايكارتي الدراري عفاك ايكارتي. هادي لك اكستنشن كتسوليسيتي هذا لا لاحظتو راه كتهز كتقيس قدامي ديال الرجلين. هادي حتى هي عاوتاني ملي كتجي تجرب بوغ سوليسيتي لي مسكل اسكيو جونبيي راه متبعين ديك لا تراجيكتوار. ها هما لي فيبر مسكولار كيفاش هابطين كتبع ديك لا تراجيكتوار. زيد اسيدي زيد باش ما نطولش عليكم الفيديو تقنطوا. راه عارف شحال من واحد ما يوصلش لهاد الجهه هاديك، لا وصلتي يخلي لي كومونتير قول لي راني متبع. هادي بالنسبه للدراري ولا البنات اللي باغيين يركزوا على الكرون ادوكتور و لي زادوكتور اون جينيرال اللي كيكون رجليهم كيكونوا كبار من على برا ولكن خاويين من الداخل. كاين حتى هاد لا ماشين هادي الدراري حتى نتوما استعملوا هاد لا ماشين راه مهمه. ما تبقاوش تقولوا ديال البنات باسكو راه الرجلين الاغلبيه. طون بلادز نشوف نجبد لكم طون بلادز من احسن لي بودي بيلدر اللي كان عنده من احسن لي بودي بيلدر اللي كان عنده رجلين زوينين. غادي تشوفوا بان الاغلبيه ديال الميوسكل اللي فريمون هاز في الكواتس ديالو. هانشوف شوف لا جيتي تلاحظ مزيان لا جيتي تركز مزيان في التصويره فين هو الميوسكل عنده بزاف عنده هنا لداخل في لي زادكتور. شوف لي زادكتور تبارك الله كيفاش عنده ها الكواتس هنا فين كيحبسوا الكواتس. دابا كل ما كانش عنده لي زادكتور مخدومين مزيان كون راه عنده رجلين هكا عنده رجلين محبوسين هنا. شوفوا لي زادكتور كيفاش مخدومين. دونك الدراري راه خصكم تخدموا لي زادكتور وبلا ما تبقاو تشطروا عليهم. هذا كيما قلت لكم السكوات خصك تكون سوبل باش هذا. ها نتوما شوفوا لي زادكتور ديالو تبارك الله. المهم اون باس دابا هذا لي مولي حتى هما كنوقفوا عليهم تنتهزوا هكا باسكو لي فيبر مسكولير هابطين هكا. هنا تشوفوا الانواع ديال هذا كاين هذا اللي كيكون لاتيرال وكاين هذا اللي كيكون ميديال كيكون لداخل. هادي الالتيرناتيف بوغ سميتو بور لي مولي. زيد اسيدي هذا الشامو حتى هو دانكي ولا الشامو كل واحد تعيطلو. هذا من احسن لي زيكزارسيس اللي كيسوليسيتي لي مولي راه فريمون احسن لي زيكزارسيس. هذا مزيان باسكو يترافاي هاد لا بارتي اكستيريور تركز عليها مزيان. هادي الالتيرناتيف ديال الناس اللي ما عندهمش هذيك لي زابدو. غادي نشوفوا لي زابدو ها كيفاش دايرين ياك. سورتو لي زابدو الناس اللي كيبقاو يخربقوا فيهم. لي زابدو شوف عندك بلا ما تحمق راسك غادي تطلع رجليك هكا غادي تقيس لي زابدو ديالك. علاش؟ حيت لي فيبر ميوسكولير ديال لي زابدو حتى هما هابطين هكا. بالنسبه للجناب الجناب غادي تخدمهم ما غاديش دير هكا ما غاديش تسوليسيتيهم. ملي كتجي تخدمهم هنا تتكون انكليني شويه. جو سي با واش كنبان لكم كتانكليني شويه هنا باش كتسوليسيتيه مزيان. دونك اون باس سيدي طق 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 مزيان صافي. جو بونس كو دزنا على كلشي. الا كنت نسيت شي حاجه هما الجناب ما عرفتش كدير هادي. المهم الجناب
ها نتوما شوفوا هادي كتخدم ملي كتهز هكا راه كتسوليسيتي فريمون كلشي زعما الجناب ماشي ضروري تسوليسيتيهم بوحدهم سورتو الناس اللي عندهم بوان فور باش ما يغلط ليكمش الجناب كاين حتى هاد ليكزارسيس كتبقى دور هكا كيسوليسيتي باسكو لي فيبر ميسكولار ماشيين هكا غادي نمشيو معاهم هكا ما غاديش نديرو شي موفمون حمق ممكن تجلس في كرسي وديرو هاد ليكزارسيس هذا ملي كتجي تخدمو حتى هو مزيان ياك ولكن ايفيتاو الجناب انا ما كنصحش بهم يتخدموا باسكو كاين اللي كيكبر الجناب حتى هاد ليكزارسيس هذا اولد سكول كتبقى كدور صافي هادشي اللي كاين جو بونس فوالا هذا هو الانسان لاناتومي ميسكولير ديالو كاين عندنا الكتاف الصدر الجناب الكروندونتولي لي زابدو لي كويس لي زيسكيول فيسيي لي مولي لي ترابيز عندنا الكرون براشيال سميتو لافون برا البيسيبس تريسيبس ترابيز انفيريور ترابيز سوبيريور لو كرون دورسال و لي لومبير ديالنا زعما راه سي فاسيل. انا اللي كنصحكم النصيحه اللي عندي الدراري عافاكم شوفوا هذا الشيء هذا حاولوا تفهموا كيفاش كل فيبر ميسكولير كيفاش ماشي باش ملي تجيو تخدموا ما يبقاش يجي شي واحد يطنز عليكم. دابا بحال كنشوف دي فيديو في انستغرام كتلقى شي واحد كيدير السكوات بشي طريقه ما عرفتش شنو كيخدم بها واش كيخدم شي مشكل في وسط الرجلين ولا ما عرفتش. ما كاين لا اختراع ديال لي زيكزارسيس حتى حاجه. هاد السيد فريديريك دو لافي فريمون راه من الناس اللي قدام اللي داروا هاد الشيء. ها هو هذا الكتاب ديالو جو في البارطاجي معكم ان شاء الله. دابا ندير واحد الفورمولير عمرو فيه لي زيمايل ديالكم ونلونسيه لكم. السيد تبارك الله راه قاري لاناتومي موسكولير ولا بيوميكانيك راه عارف شنو كاين. لي ديسان ها هما لي ديسان راه ماشي اخترعهم من راسو راه هادشي سا اكزيست دوبوي دي سيكل غير كاين اللي كيتقدم هكا وكاين اللي كيتقدم هكا. المهم جو بارطاج معكم عندكم شي اسئله عندكم اي حاجه غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج. ما بغيتش نطول هذا الفيديو بزاف ديجا راه يمكن غادي تكون واصله شي 40 دقيقه ولا جو سي با شي نص ساعه. جيسبر تكونوا شفتوها كامله دونك باش ما نطولش عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله غنشرح لكم لي ماكرو نوتريمون غادي نشرح لكم لي ميكرو نوتريمون باش ما تبقاوش يجي يكذب عليكم شي واحد يقول لك لا يفو مونجي دي بي سي لا وي كرياتين بلا بلا يبقى ينطحكم في شي حوايج اللي ما صالحين حتى حاجه غلوتامين بلا بلا. دونك هادشي اللي كاين جيسبر تكون عجبتكم الفيديو طولت عليكم جو سوي ديزولي مي راه فريمون هادشي هذا راه غير خصو دغيا. دونك الا عجبكم هادشي عافاك خليو لي دي كومونتير قولوا لي شنو البلان اللي بغيتو نزيد نشرح لكم شي حاجه بغيتوها جديده. هادشي اللي كاين تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.